سلام، صباح الخير عليكم خياتي، واش راكم؟ نتمنى كي تدخلكم هاد la vidéo كامل تكونوا بخير وعلى خير. نحب نرحب بالمشتركات جدد، نقول لكم مرحبا بكم خياتي، نورتوني بطلتكم مشتركاتي العزاز. شكرا حبوباتي على دعمكم وتشجيعكم ولايكاتكم، انا نحبكم ونموت عليكم. اللي راهم يتفرجوا في هاد la vidéo جايزين طريق، نقول لك حبيبتي ديري stop، اشتركي وفعلي زر الجرس باش دايما يلحقوك روتينات فضاء ام جواد. ونبداو الفيديو كالعادة بالصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. الفيديو تاع اليوم كيما العادة فيه النشاط، فيه التحفيز، فيه القصره، وفيه الضحك، وفيه كل حاجة حلوة مع خياتي العزاز. المهم رانا رايحين اليوم البنات نكملوا الحلقة الاخيرة من la commande هذيك اللي كنا بديناها يعني المرة اللي فاتت. اليوم حبيت نشارك مع هذه يا البنات، هذه يا سبابي انايا. المهم قبل ما نكملوا البنات الفيديو ديالنا وحكايتها وين راهي واصله، نقول لكم حطوا لي j'aime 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 يلا قبل ما تنساوه حبوباتي. هنا البنات شوفوا هذاك اللي قالوه، déjà انا راني حايره مع هذيك la commande. alors زدت en face خزرت صبت هذاك البلاكار غلف، قلت وشنو ام جواد كيفاش ال porte-chaussures في ال blanc و en face ليها يعني هذاك البلاكار راه هكا بال papier، لا لا لازم تنحيه. حكمتوا البنات راني نتجر نتجر، واش نقول لكم ضربت معاه ساعة وكل دقيقة نعيط لمولا بيتي نقول له وين راك وين راك باش نشوف اذا راه قريب يلحق ولا لا لا، كيفاش راني راح نقابلو. المهم كملت نتجرتو البنات كيما راكم تشوفوا. هذيك la commande اللي كانوا يقولوا لي شوفوا يديا البنات مازالوا مصبيغه، يعني نخليها تنشف couche من بعد نعاود نرجع ليها. اللي قالوا لي بالصبيغه تاع الطوموبيلات، نقول لكم البنات هذيك هي اللي صبغت بها الصبيغه تاع الطوموبيلات، تمتم تنشف. وشنو ال couche الاولاني طول باش ينشف، puisque شفتوا la matière نتاع اللوح نتاعها تاع نجاره ماشي اللي تتصبغ، يعني برك انا ما فهمتش انا عقلي وين كان. المهم وراها والزمن طويل. هنا البنات كنت كملت يعني واحد تقريبا 6 ولا 7 نتاع les couches اللي درت لها، خليتها قلت يعني c'est bon مانيش راح نزيد نمسها، هذه الغدوه من داك البنات. خرجت نشري يعني هكا قلت نحوس يعني كاش tapis اللي راهي راح تزيد تكاسي لي هذيك la faïence يعني باش تعطي شوية اضاءه. شوفوا هذيك اللقطة اللي درتها لكم هنا نستهل عليها هذه نستهل، دبروا راسكم البنات. المهم قلت نروح نشري يعني tapis اللي راهي راح تعطيني شوية اضاءه في ال couloir. خرجت قلت لا غنديكم هكذا شوية تحوسوا معايا. المهم البنات هنا مازال ما نضعرتش يعني عاودت هبط في l'ascenseur، قلت لها لينا اذا سمعتي كاش تقربيعه ولا سمعتيني نصوني خرجي عارفي باللي انا. واش قال لي الزوج؟ قال لي شوفي كي بقيتي كل دقيقة غير دخل الدار البنات وقفت له مور الباب. فتحت باش كي نفتح الباب يعني ما تقابلوش، شغل خبيتها بظهري، غير دخل direct للكوزينه حط هذاك القضيان. ومن بعد قال لي غير الخير واش كاين؟ قلت له علاش ما كاين والو. قال لي شوفي كي تعيطي نتيا واحد 20 مرة في ساعة نعرف باللي كاينه حاجة، كل دقيقة وين راك كملت قريب توصل من ومن بعد طرطقت البنات بالضحك، ناضوا دراري بابا روح تشوف ماما واش دارت واش دارت. mais كنت عطيتها وجه البنات، كانت ماشي كيما كان وريتها لكم مع الاول، كانت déjà بدات تضوى. من بعد قال لي قلت لك ما تسبغيهاش بصح انت ما تسمعيش ما تسمعي. المهم خرجت سلامات البنات، ولا كملها هو deux couches الاخرانيين. خرجت درك تشوفوها معايا في la vidéo، خرجت بزاف شابه يعني خرجت ما شاء الله. انا البنات خرجتكم كيما راكم تشوفوا معايا، وراني راح اكيد نشارك خياتي. كان الحال يعني مش مس وشباب، ولكن ماشي في وقتها يعني هذا الشمس ان شاء الله ربي يغيثها علينا جميعا ان شاء الله. هنا البنات راني راح نشارك معكم هاد المشتريات اللي يعني اللي كنت تعرضت بهم، كنت يعني حتى انا راني نحوس عليهم وتقضيتهم. المهم شريت البنات هاد الشغل البنات جاي كافور parfumé، هذا اللي البنات نديروه للفراش ولا نديروه هكا في البلاكارات يعني باش يقعد الفراش نتاعنا يريح مليح، يعني surtout اللي عندهم l'humidité وكامل يعني راهو رايح يقضي على هذيك اللثة اللي تجي في هذيك الحشرة الصغيرة اللي تجي يعني في هكا وين نكونوا مخبيين الفراش، ولا كاين des placards وين يخرجوا هذيك العفسة. المهم هذيك الحشرة الصغيرة تاع الفراش انا شريت هذا باش يعني نزربعو كامل في البلاكار. ثاني كنت لقيت البنات هذا الطراشن اللي سربيتات تاع الكوزينة اللي يديروا 15 في الوحدة تاع الماعن اللي نشف بهم الماعن، بزاف عجبوني، جايين qualité نتاع ال tissu تاعهم البنات شوية خشينه يعني عجبوني 15000. شريت البنات منهم زوج. تاني كنت شريت هاد les sets de table اللي صبتهم 20000 للوحدة. كيما على بالكم هاد المرة هادوك ال série تاع المغارف وكامل اللي شريتهم البنات شريتهم في ال argenté. حبيت هكا قلت نزيد مرة اخرى نزيد série نتاع les séries de table في ال doré هكا باش يعني نكاسي مع هادوك المغارف دياولي. هنا البنات شريتهم 20000 للوحدة. تانيت اللي من قبل قلت لكم البنات راني حابة نغلف les tiroirs نتاع الكوزينة. كي خممت قلت لو كان نغلفهم من بعد بالك يبداو يتنجروا ولا alors مع الماعن، شتو كي نحطوا الحاجة بالك منين داك تنخبط الحاجة ولا يتنجروا. وليت شريت هذا تاع الفريجيدار البنات، la couleur تاعو بزاف عجبتني، يدير 10,000 هكا paquet فيه 4. شريت هادو ما قلت نعاود نفصلهم سوا على حساب les tiroirs، هكا كي نحب نغسلهم ولا نحب نجوز لهم شيفون حسيتهم بلي يتمسحوا تم يعني بزاف يزلقوا، بزاف عجبوني. قلت هادو ماي اكيد راني راح نشارك معكم كي نبدا nettoyage ان شاء الله السمانه هذه تاع الكوزينة، نبدا نطلب الكوانه نشارك خياتي كل حاجة. تانيت البنات هاد ال vase اذا شفتو راه يتباع ب110,000، كاين اللي يبيعو ب120,000. درك نوريه لكم الداخل يجي فيه هكا وردات. voilà شوفوا هادو هما البنات راهم يعني partout وين تروحوا راكم رايحين تصيبوهم. كي يكون معمر كاين يبيعوا 110، كاين اللي يبيعوا 120. انا شريتو البنات غير 40,000 فارغ، قلت علاش انا ما نشريش فارغ، كل حاجة يعني نقدر نصيبها. راهو رايح اقل حاجة تسقمني 60,000، يعني قسمه نشري منه زوج. شريت هاد الحجر البنات رحت شريت الماكلة نتاع الحوت. شريت هاد الحجر البنات كيما تحبي انتي، والميزان 10,000 15,000 كيما تحبي. وكان عندي vase من قبل البنات تاع 10,000 كانت تكسر لي، خبيت هادوك النوارات ديالو. alors فرغت شوية من هادوك الحجرات، هو نفسه هكا البنات راهو يتباع ب120,000. بيكيتو من الداخل، قلت له راجلي كي تروح للحميز جيب لي هادوك الغصان نتاع النوار، جيب لي وحده في الصفر، وحده في ال gris، وحده في الاحمر، نبرد قلبي. نبرد قلبي البنات غير بالنوار يا سيدي، نحي غير هذوك النوارات ونبدلهم، علاش عليا نبدل les vases. المهم انا هذه التدبيره ما استقامنيش بالك البنات complet ب60,000 ما استقمش، هو راه يدير déjà ب120,000. تاني شريت هذا ال tapis تاع ال couloir اللي بزاف راهم يقولوا لي ام جواد la faïence نتاعك مغمومه. على بالي البنات شوفوا هي كانت déjà صبيغه beige و la faïence foncée، حبيت نكاسي البنات la couleur نتاع الصبيغه، قلت نديرها في ال blanc على الاقل تعطي انارة. ودرك تشوفوا باللي صح رجعت ضاويه مع ال tapis تاعها تكون شوية هكا في ال blanc، يعني تنور شوية ال couloir. وان شاء الله يعني اكيد راني رايحة نبدلو بالك من الصيف ان شاء الله كي يقعد الزوج يعني يدي congé راني رايحة نبدل اذا قدر ربي وكتب لنا ربي la faïence نتاع ال couloir. اللي هنا البنات juste باش نحضر الفطور كنت درت لهم البنات حريره وجربتها يعني الوصفة لاول مرة وجات بزاف بنينه، قلت هكا يعني المرة الجاية راني راح نشاركها مع خياتي. هنا جيت ندير les soufflés، درت كاس البنات كبير نتاع الحليب، درت ربع هذاك الكاس نتاع الحليب، درتو زيت، درت وحده بياض نتاع البيض والصفر باش ندهن به من الفوق، مغرف سكر مع مغرف خميره، وبديت يعني خلطت وبديت نجمع بالفرينه يعني حتى تحصلت على العجين ما تكونش طرية وما تكونش يعني ناشفة، خليتها تخمر le temps اللي رحت حضرت يعني هذيك la farce اللي راني رايحة نديرها les soufflés. La farce هذه البنات تجي بزاف بنينه، ما تحتاجوا فيها لحم، ما تحتاجوا فيها viande hachée ni والو. هنا درت بصله حبوباتي تتقلى، زدت عليها حبيبه نتاع الطوماطيش كنت ربيتها، مغرف طماطم مصبره، درت شوية تاني فلفل الكحال، شوية كمون وشوية نتاع العكري، خلطت كامل هذوك المكونات. هنا من قبل البنات كنت قليت حبه نتاع الباذنجان، قطعتها des petits dés البنات وعاودت خلطتها يعني مع هذا الخليط. كنت bien sûr طفيت الفرنو، درت عليها شوية نتاع المعدنوس ورحت يعني لهذوك les soufflés اللي اول مرة البنات نجرب هذا السوفلي العملاق. فتحت العجين تاعي كيما راكم تشوفوا البنات، درت عليها بكمية يعني نتاع الفخوماج، من بعد حطيت يعني هذيك la farce في الوسط البنات، نحكموا la moitié نتاع هذيك العجين نتاعنا. من بعد غلقتها كيما راكم تشوفوا هكا، دمكت عليها يعني بصبعتيه وجيت نغلق بهذه الطريقة، genre طفيره كنتو شفتوا البنات تحطوا صبعكم وتروليو، تجي بزاف هايلة بهذا الشكل. دهنتها بصفر نتاع البيض مع شوية نتاع زيت الزيتون، ونديروا لها سانوج ولا الجلجلان ولا زريعه البسباس واش كان عندكم يعني متوفر في الدار، كيما بذور الشيا تاني تيجو ملاح. ودرت هذيك la quantité كامل نتاعو. درك نشارك يعني خياتي كيفاش جاو بزاف بنان وجاو يشهيو وشهيتكم في الجنة. وان شاء الله الوصفة نتاع الحريره البنات يعني كيما جربتها جات فيها واحد البنه. شوفوا وليداتي في بلاصة القهوة نتاع العشية كي جاو من المسيد جاو direct يسخنوا فيها يعني القهوة وما شربوهاش، قلت لهم فطرتوا بيها وتقهويتوا بيها وزدتوا تعشيتوا بيها. المهم بصحتهم. اكيد راني راح نشارك معكم الوصفة في قناة خفيف وظريف مع ام جواد، ونحطها لكم يعني بالتفصيل وبالمقادير مضبوطة كيفاش درتها. هامليك les soufflés ديالي البنات هنايا كيفاش جاو يشهيو، وشهيتكم في الجنة مع هذيك الحريره جات ثقيلة وتشهي، وشهيتكم في الجنة يا الغاليات. هنا قسمت معكم حبيبه نتاع السوفلي باش تشوفوا يعني الشكل نتاعو كيفاش جا لداخل، جا فارغ même الحواف نتاوعو البنات تقدروا تفارسيوهم بالفرماج، راهو رايح يجي بنين اكثر واكثر. وهنا يا حبوباتي جيت نعرفكم على قناة الأخت شهرة شانيل، اللي القناة نتاعها مختصة في روتينات التجميل، فلوجات، يعني تعطيكم وصفات طبيعية. القناة نتاعها بزاف شابة، نتمنى تدخلوا وتشتركوا عندها وتدعموا يعني بنت بلادكم. كانت متوقفة يعني على العمل على القناة نتاعها مدة سنة وحبت ترجع بقوة، نتمنى تعطوها تحفيز ونشاط هكا يعني تدعموها باش ترجع يعني بالروتينات والحلاوة نتاعها كما كانت من قبل. القناة نتاعها البنات اسمها شهرة شانيل، راني راح نخلي لكم الرابط نتاعها في صندوق الوصف باش تدخلوا لعندها وتدعموها بالاشتراك ديالكم في القناة ديالها يا الغاليات. وهنا يا حبوباتي نجي لكم لهذيك ال porte-chaussures كيما راكم تشوفوا، كنت نحيت لها يعني خرجت ما شاء الله، خرجت بزاف شابه. كنت نحيت لها كامل هذوك les poignées مع المرايا هكا باش كي نخدم يعني نخدم خدمة متقونه وماشي نقيسهم بالصبيغه ويعني ونشوه لهم المنظر ديالهم. الصبيغه اللي صبغت بها البنات اللي قالوا لي ام جواد صبغي بصبيغه نتاع الطوموبيلات، نقول لكم حبوباتي صبغت بها puisque كانت قعدت لي كي صبغنا الكوزينة، كنا شرينا يعني منها بدون تاع 2 كيلو البنات، استقمنا وقيله 400، قال لي زوج 500، يعني حسبه له 480 الف. تخرج la couleur ديالها بزاف شابه البنات، وفيها la garantie البنات نتاع 10 سنين تقعد بياض ناصع. هنا البنات راني خليت لكم الصورة المصغرة باش تشوفوا قبل وبعد كيفاش رجع هذاك ال couloir اللي بزاف قالوا لي ام جواد علاش صبغتيه، كان شباب من قبل كان خير. نقول لكم البنات شوفوا كان beige و la faïence في ال marron، كان لازم ندير تغيير هكا نبيضها الفوقه يعني باش تعطي هذيك الاناره في ال couloir. على بالي بلي la faïence بزاف اللي قالوا لي ام جواد مغمومه وعلاش ما تبدليهاش وكامل. ان شاء الله البنات اذا كتب ربي يعني وكما يقولوا كنا في ليد ساعة كل حاجة في يد ربي سبحانه، بالك من الصيف راهو رايح يدير فيها الزوج تغيير اذا كتب ربي سبحانه اكيد. voilà هذه هي، خرجت بزاف شابه، انا عجبتني مع فرشت هذيك le tapis البنات والفوقه في ال blanc، هي تعطي بال blanc. لو كان راكم يعني معايا تحسوا بهذاك الفرق الشاسع، ماشي كيما تشوفوا هكا في la vidéo، ما عطاش حقه يعني التصوير ما عطاش حقه كيفاش خرجت. نتمنى تكون عجبتكم وتخلوا لي لتحت، قولوا لي لتحت في التعليقات اذا عجبتكم. نقول لكم نحبكم نموت عليكم، تهلاو لي في روحتكم يا الغاليات نتاع ام جواد. نتلاقاو في la vidéo الماجيه ان شاء الله اذا كتب ربي. في امان الله، سلام.